وبركاته. عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا تمام وفي افضل حال. فيديو النهارده سريع عن اهم 5 مميزات لتركيبات الاسنان المتحركه حتى وان كنت رافض تعملها او كانت هي الحل الوحيد بالنسبه لك. اول ميزه في تركيبات الاسنان المتحركه ان هي بترجع المنظر والشكل والوظيفه، بمعنى ان لو عندك الاسنان الاماميه مخلوعه ومش موجوده وحاله الاسنان المجاوره سيئه، او بمعنى اصح مش هتستحمل ان هي تشيل تركيبات اسنان ثابته، وطبيب الاسنان قال لك ان حلك الوحيد هو تركيب الاسنان المتحرك، وانت مثلا رافض التركيب المتحرك، لازم تحط في بالك انه هنا في الحاله دي انت لو عملت التركيب المتحرك بيرجع لك المنظر والشكل والوظيفه، لانك بتعمل اسنان لونها ابيض لون الاسنان الطبيعيه، وكمان بترجع الشكل الطبيعي للشفايف، لانه الشفايف بتبقى حصل فيها ضمور او بتبقى بتتحرك من المكان بتاعها وبتبقى داخله جوه، لكن بعد التركيب الشفايف بترجع لمكانها الطبيعي، وده بيحسن المنظر مع وجود الاسنان الصناعي اللي بيبقى لونها ابيض وحجمها كويس جدا، وبنقدر نلعب على شكل الاسنان دي باي حجم احنا عايزينه، بالتالي توصل للنتيجه المرضيه اللي تخلي الابتسامه بتاعتك شكلها حلو مقبول. يبقى في الحاله دي رجعت لك الشكل وخلت الشكل كويس حتى لو كنت رافض انك تعمل تركيبات اسنان متحركه. رقم 2 بتقلل من مشاكل عسر الهضم. ايوه، في ناس كتير بيبقى كبار السن بيبقى عندهم مشاكل في عسر الهضم، الواحد كل ما يكبر في السن اكيد بيبقى عنده مشاكل صحيه، فبيبقى في مشاكل من عسر الهضم، وكمان بيبقوا مش عارفين ياكلوا كويس، والموضوع ده مش بس على الاسنان الاماميه، الموضوع ده كمان على الاضراس الخلفيه. وبالتالي في الحالات اللي زي كده لو عملت تركيب متحرك تقدر تطبق المثل اللي بيقول لك نص العمى ولا العمى كله، يعني انت لو هتمضغ او هتساعدك بنسبه 50 او 60%، دي نسبه عاليه جدا، احسن مكان الحمل كله بينزل على اللثه. رقم 3 بتقلل الضغوط النفسيه، وتقدر تحط تحت كلمه الضغوط النفسيه دي 100 خط، لان الموضوع ده ممكن يبقى لوالدك او لوالدتك، بمعنى ان ممكن يبقى والدك معاك في مشوار، او انت قاعد مثلا وابنك قاعد ويقول لوالدك انت ليه اسنانك مش موجوده، او انت مثلا تهزر مع والدك في مره في موضوع الاسنان، ثق تماما ان لو عداها مره واثنين مش هيعديها الثالثه، انت ممكن عشان ما وصلتش للمرحله العمريه دي فمش مدرك حجم الموضوع ده نفسي بيبقى عامل ازاي. وبالتالي هنا انت لو عملت التركيب ده ورجعت الشكل كويس، بالتالي والدك محدش هيعلق له على الموضوع، او والدتك، او حتى انت شخصيا مش هتعلق لوالدك على الموضوع، وهتبقى كمان نفسيا ريحته، مش هيبقى عمال يفكر يا ترى انا مش هينفع لي اسنان، او محدش مثلا مهتم بالموضوع. في ناس كتير كده يا جماعه، ما تحسبوش الموضوع من جانب واحد فقط، وبالتالي انت لما بتعمل وترجع الابتسامه وترجع المنظر وكمان بقت بتساعد في الاكل كويس، اكيد ده بيقلل الضغوط النفسيه، ما هو كل واحد بيفكر في كل دروب في حياته، وبالتالي بيفكر يعالجه ازاي. رقم 4 من ضمن المميزات بتاعت التركيب المتحرك ان هو اصلا ما بيحتاجش مخدر، وما بيحتاجش كمان ان احنا نبرد الاسنان المجاوره للتركيب المتحرك، وفي الحاله دي احنا ما عملناش مخدر ولا عملنا برد للاسنان، المقاس بيتاخد في 5 دقائق ويرجع بعد كده يركب التركيبه. رقم 5 بتقلل الضغوط على اللثه، بمعنى انه في ناس بيفضل يمضغ او المضغ بتاعه بيكون على اللثه بس، وده بيعمل ضمور في اللثه مع الوقت، فلو جه بعد سنه بعد 5 بعد 10 عايز يعمل تركيب متحرك وقتها ممكن ما ينفعلوش، لانه اللثه حصل فيها تاكل، وبالتالي اصلا ما بقاش فيها مكان يشيل القاعده بتاعه الطقم او التركيب الجزئي او ايا كان عدد الاسنان اللي هتركب. في حاجات تانية مهمة جدا، بس أنا اتكلمت في أهم الحاجات أو أهم المميزات بالنسبة للتركيب المتحرك. لو أنت حتى عمرك شباب بين ال20 أو ال35 أو ال40 زي ما يكون، وما عندكش كمان امكانيه ماديه انك تعمل تركيب ثابت او تعمل زراعه، ممكن تعمل المتحرك بحيث بس يظبط لك المنظر مده مؤقته لحد ما تظبط امورك، وليكن سنه سنتين. هتقول لي لا انا مش عايز اعمل تركيب متحرك عشان بيبقى فيه مشبك او قطعه من الحديد بتبان على الاسنان، هقول لك لا، الموضوع النهارده اتغير، بنقدر نحط المشابك على الاضراس الخلفيه بحيث ان هي ما تظهرش بالابتسامه، وكمان في نوع اسمه فليكسبل، النوع ده بيبقى شبه مطاطي ما بيبقاش فيه مشابك اصلا، وبالتالي بيرجع السنان، محدش بيلاحظ خالص انك عامل تركيب. الفيديو ده كان الهدف منه بس انه مش كل حاجه في الدنيا بتبقى نتكلم في العيوب بتاعتها، في حاجات كتير لها مميزات وممكن نبقى محتاجين ليها او اهالينا محتاجين ليها، فلازم ان احنا كمان نبقى مهتمين بيهم شويه، زي ما هم اهتموا بيك وانت صغير لازم يكون لك دور وانت كبير. وفي النهايه ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، تعملوا شير، وبشكركم على متابعتكم. سلام عليكم.